تعشيني بطاطا. يي اهلين ابن عمي. قديش مستحلية عايش جنبك يا ابو الدرج. شايفك مبسوطة. شلون ما بدي اكون مبسوطة وفي نسر مثل حكايتك مفي علي هيك بجناحاته. نسرك قصقصوا له جناحاته يا بوران. لا لا ابن عمي، ما عاش اللي بده ينتف ريشة من ريشاته. نتفوا وخلصوا. شو صاير معك ممدوح؟ سحبوا مني الجفت. اي معلوم بدهم يسحبوا، مو طلعت على التقاعد. قدمت لهم طلب، ترجيتهم فيه خلوه معي، ما ردوا علي. طول بالك ممدوح، لا تزعل ابن عمي. أنا بحياتي ما رديت لهم طلب، طول عمري ما قلت لهم لا، رايح جاي مثل خادم. يا ممدوح كلب كلبان بالبسطة بيكون ممدوح نقله وصفه. يا ممدوح في شوية من سكان السكة متضايقين من كلب، بيكون ممدوح خلص عليه وسك. يا ممدوح في جماعة متضايقين من كلب من كتر ما عم يعوي، بيكون ممدوح ب5 دقايق أخمده. أحسن استرحنا من الكلاب وسيرة الكلاب. يا بوران يا بوران ما بقدر، أنا تعودت ما عاد أقدر بلا هالشغلة، إذا ما طخيت لي مشط كل ليلة بيجيني وجع راس. بكره بشتري لك فرد فلين تقعد تتسلى فيه ممدوح. شو عم تمسخري علي؟ أنا ولد صغير؟ عم ولد صغير، عم نمزح معك، ريضة ما بتلقى مزح أنت ممدوح، شو قصتك؟ شو بقى فرد الفلين؟ أحسن من بلا. إيه يا خوفي بديع ينسى يجيب فروج. ليش ما وصيتيه؟ لك ايه وصيته، بس بخاف ينسى او يجيب لي فروج ني، إيه ما بلحق اطبخه. انا خيلك بلا الفروج، صرنا مساويين 7 8 شكال. إيه كلياتهم بلا لحمه، ابي بيقول العزيمة بلا لحمه قلة واجب. بيني وبينك الطلعة على التقاعد مناسبة محرزه، ما بتستاهل بس فروج، بتستاهل خروف، بس يلعن ابو الفقر. يلعن ابو الفقر. قشرت لكم البطاطا وغسلتها، لا تقولوا لي فرمية. ايه فرمية من مرت عمي. لك ما بقدر ابوكي لحاله، جاي زعلان من البلدية. امي فرميهم عنده هنيك بالاوضه. لك يبليكي بذبحك انتي. ايه ما بقدر، ما بيهون عليه المرأة تشتغل بوجوده، متجوزة لهاي لأنه أنا. إيه حطيهم مرت عمي وروحي حاجة تتحججي، أنا بفرمهم، روحي أنت تلهي. روحي قتل أنت الثانية، شو عم نكد عليكم أبوكي وبتعرفي. ايه بعرفه. عيشة الفهيم مع البهيم داء سقيم. مرحبا أبو زين. أهلين أبو جدعان. شو؟ شو أنت شو مبين عليك مريض؟ لا ليش؟ ما قلت لي تفوق. مو جاي على بالي. ما بصير يا أخي، أنا هي أدمنت عليها تفوق أنا. خلص قطم زي حل عني، مو فاضي لك. لك شو حل عنك؟ ما حل عنك، وصلتنا لنص البير وتقطع الحبة فينا، ما حلوة. الدخان عم يبطلوا، بطل لي هالعادة. أنا ببطلها بس خايف أنت ما تبطلها. خلص ما عاد أقرا. لا مد ايد ولا حكي. لا مد ايد ولا حكي. مسك ايدك على شواربك. مالك مصدقني؟ هلا اخي انت القرار بتعترف عليه بلا ختم؟ لا. وهذا القرار بده ختم، والختم شواربك، مسك ايدك على شواربك. ها وعد شرف، لا عاد بهدلك ولا عاد اقرا. يقبرني ربك. اهلين ابو جدعان. شو بقى انا هلا لصح نزلت ايدك من على شواربك؟ حل عنا حل. حل. عجيبة. يلا نشوف، يلا يلا كسر كوعك، اوعى تسكت من ايدك. شد حيلك، شد مثل ما اتفقنا. ها فوتوا لتشوف، فوتوا. شو جايبين؟ شو دخلك انت؟ لك يا عم احكي شو جايبين؟ شايفك متجقرة بعد ما سافر جوزك. لك خلص هو سؤال بس، شو جايب قلي؟ جايبين هدية لعمي بمناسبة طلوعه على التقاعد. امتى طالع؟ اليوم. معناها اليوم عيد عند الكلاب. بالعكس شو عيد؟ جايبين واحد بقوص الإبرة بيصيبها صيب. يلا شباب وراي. زهراء. مين؟ أنا بديع. فوت، ليش ما عم بتفوت؟ بده مين يفتح لك الباب؟ تفضل. لا تفتحي على الآخر يخرب بيت قلبك، معي ناس. ايه خليهم يفوتوا ونحن ما عم نخجل، تفضل. روحي لهنيك، روحي. فوتوا شباب فوتوا. يلا يلا. حطوها هون لشوف، على مهلكم يا بس. وعين كسر شيء، على مهلك، على مهلك انت وياه. نزل نزل شوي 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 شوي. يعطيكم العافية. الله يعافيك. شرفتوا. تعال شوف، تعال سيك. بس هدول ما عجبوه؟ قادر معلم. سيك ولا قال لك سلم لي على ابوك. سلام. مع السلامة. شو هذا بديع؟ هدية لعمي. ليش عم تضحك؟ بعدين بقول لك. ايه قريضك باذنجان. قوية على الكسرة، هالبياع ما عنده كياس يحط لك الغرض لحاله؟ ليه؟ شو ليش؟ البندورة مخضخضة. ليش رح تنزل على معدتك صاغ يعني؟ لك ما حتنزل على معدتي صاغ، بس مفقسة فوق القميص اللي جايبه هدية لعمي ممدوح. بضل انظف من القميص اللي عم يلبسه عمك ممدوح. لا يا شفيق، لا، معقولة نهديه قميص عليه بقع بندورة؟ ايه ما مشكلة، بتغسلي له اياه. ما بينشف للغدا. بتدبريها، المهم هلا ينفلق يشق حاله، ما رح اجيب له غير هالقميص. شو ها؟ ما في شيء من واجبك عمي، تعال شوف شو جبت لك. تعال يا عمي شوف، تعال شوف يا عمي. عمي هي هدية متواضعة بمناسبة طلوعك على التقاعد. هدية إلي؟ ايه إلك. اي شو فكر حالك عنا اليامي؟ انت ما في منك، انت غالي. شايف شايف الهدايا كيف؟ يلا عمي يلا. من هون من هون عمي كمان. قص الشريط يا ابي. ايوه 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 يا ابي، ايوه يلا. حط ايدك عم حط. طالع طالع. لا يا ابي طالع، ما بصير هيك. ايوه خذ يا عمي. خذي امي. هاتوا هاتوا. تعي احملها من جوا. تعال عمي تعال. ايه طالع عمي طالع يا ابي طالع. طالع يا ابي طالع. خذ خذ. تعال عمي تعال. طالع عمي طالع. طالع يا ابي طالع. خذ خذ. تعال عمي تعال. يلا ايه. طالع عمي طالع. تعال روح. طالع عمي طالع. الله حيو يا ابي، الله حيو. حط حط عمي طالع. تعال يا ابي تعال. شبك عمي ما تفتح الكرتونه، ما تطالعها. طالعها عمي طالعها، افتحها عمي افتحها. ايش وانا طلعت على التقاعد مشان اشتغل عندك فتح الكراتين؟ خذ الزيت. ممدوح طول بالك ابن عمي، الصبي حابب يعمل لك اياها مفاجأة. شو المفاجأة؟ مثل اللي عم يكبوا عليه مي باردة، فكرناها بالأول براد. عمي عن إذنك ترابيزة. تفضل. قيام صباط عمي صباط. وليش حاطين له كرتونة كبيرة؟ مثل ما قالت لك أمي عاملين لك إياها مفاجأة. يسلموا. عمي ممدوح، ونحن كمان جبنا لك هدية قميص، شوف ما أحلاه، شوفه. شوف هالنقشة ما أظرف. شو مغسل لي قميص من قمصانك وجايب لي اياها؟ لا، شو مغسل لك؟ ما مغسل لك، جديد عمي ممدوح جديد. شو صار يبيعوا قمصان بمي؟ لا عمي لا، شتت الدنيا عليه. ايه شتت شتت مطر مثل ما عم تقول لك. ايه بس من جمعة ما نزلت نقطة مطر. كبوا علينا مي من البلكون مشان البندورة لأنه تفعست، كان معها باذنجان. أكيد مية غسيل. لا نونية. وجايب لي اياه كمان؟ لك عمي معقولة يعني جديد جديد، بس نحن غسلناه. يلا لكن رح يبرد ابن عمي، تعال. يلا عمي يلا. يلا يا ابي كل هذا مشانك. يا جماعة أنا متشكر كثير، مالي نفس. يا جماعة لا تؤاخذوني، مالي نفس مالي نفس. ضبوا الأكل. شو إيه نحن قلنا نفس ما بدنا ناكل. كلوا. قوصه. مين قوص مين؟ هذا اللي حاطينه محلي قوص الكلب. انت شو دخلك اللي حاطينه خصوصي مشان يقوصوه؟ بس ما صابوا. لك لا يصيبوا، نحن شو دخلنا؟ رح حاطين واحد حمار. انت شو خصك حمار ولا مو حمار؟ ما بيصير، إذا ما صابه بيضل بيأذي الناس وبيتوحش أكثر، وإذا صابه وما قتله بيعذبه، حرام ما بيجوز. إيه نام هلا، نام نام ممدوح. ما هذا رح يقدر يجيني النوم لأنه هذا عم يقوس على الفاضي. يا امي امي، شو بديع؟ طمني شو؟ فتلت عليه الدنيا كلها ما لقيته. سألت عن بيت عمتي؟ ما خليت حدا من قرايبينكم ما سألت عليه، قال ما شافوه. حق عليك يا مرت عمي، شلون بتخليه يطلع لحاله؟ لك شو هو قاصر لحتى انا اقدر امنعه؟ لك مو هيك، بس يعني انت حاسه انه مو على طبيعته. لك ما امنعه ليلطشني كف هيك على جنبي، هر لي اسناني هر، شو انا مجنونه؟ شو لساته ضايع؟ شو قصدك؟ مو شغلك. لا يعني شغل بالنا لانه خرج ولم يعد. لين شغل لك بال ابو طنزه؟ يكون مضيع طريق البيت. لك شو شايفه ولد صغير حتى يضيع طريق البيت؟ لا انا عم اقول هيك لانه كبير. شو قصدك؟ يمكن خرف ما حد جمع. استحي على كبرتك ابو طنزه، عم لك استحي على كبرتك لا تجنني. عمرك مدام، عمرك. مدام مدام هيك حاتركك. اتركيه زهرة، اتركيه يشمى، له حق كان ابوك يضابعه، كان ما يسترجي يتلكلك قدامه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو شفيق طمنا؟ عند ابو نجيب. وليش ما جبته معاه؟ مو عم يشرب قهوة عند ابو نجيب، محبوس. ليه؟ ليش؟ هذا يا سيدي شغلته شغلة عمك ابو مرتك، هاجم على هذا بيقوص الكلاب الجديد، بده يشلحه الجفت. خلينا نروح لعنده معناتها. ما في داعي، ما في داعي. ابو نجيب عم بيحاول يقنع الرجال يلفلف الموضوع، عم يرتيها يعني. وعم يمشي الحال؟ تركته لابو نجيب عم بيهدده، يا بيسقط حقه يا بيرفعه فلا، والشاب كان خايف، 99% رح يسقط حقه. لازم تفهموا، ما بدي اقعد طول عمري لكم محامي، انا شغلتي شرطي مو محامي. خلينا اياك يا سيد ابو نجيب، افضالك على راسنا، ما رح ننسى جميلك، ما حيينا سيدي. ولو يا مدام بوران، نحن ما عم نعمل غير واجبنا، بس انتو كمان ساعدوني شوي. قهرني ما بيعرف يقويس. بيتعلم يا اخي بيتعلم، ما حدا خلق معلم. ابو نجيب وعملت له بعدين فلقه للرجال؟ طبعا لا، بس هددته تهديد مشان يرعوي. شو؟ يرعوي يعني يرتدع، هي بالفصحى. بس كمان بدي وعد من العم ممدوح. انا وعد شرف. ما بدك تعرف شو بدي منك بالاول؟ انا نجمت لك على بياض. هذا الرجال ما عاد تتدخل معه نوم. ابو نجيب ما عاد تسمع انه تدخل بحدا اطلاقا، حط ايدك على شواربك ممدوح. ها وعد شرف، اذا بشوف الكلاب عم تقطعه تقطيع ما عاد اتدخل فيه. لا، المساعدة مسموحة، اما الاعتداء فهو ممنوع. اجينا لنعلمه كيف يقوس، اتهمنا عم نسرق الجفت، اذا اجينا لنبعد الكلاب عنه بيتهمنا عم نهوشهم عليه. يا اخي لا تتدخل لا بمنيح ولا بقبيح، عن اذنكم هلا. لا ابو نجيب وين رايح؟ لسه بدك تشرب القهوة. مشروبة يا مدام بوران. صحيح على فكرة ام نجيب كثير عتبانة عليكم، قال ليش ما عم تروحوا لعنا؟ بنجي ما بنستغني سيدي. خاطركم هلا. مع السلامة. مبروك التقاعد عمي ابو جدعان. الله يبارك فيكي. انت بدك تحلينا؟ بعدين بعدين. مو ملاحظين عليه شيء؟ مثل شو؟ مثل الاهبل مبين. عيب الرجال قد ابوكي. بلا هالمثاليات، تطليعات مثل تطليعات المجنون. والله ما يسمعك ليزتك بهالمقلايه. بالعكس عمي بالعكس، ما بيطالعوا الواحد على التقاعد لانه ما عاد له نفع. لكن ليش بيطالعوه؟ لانه له نفع؟ لا لا هيك ولا هيك، بس الواحد خدمه تعب لازم يرتاح. انت هون ابن عمي؟ وين بدي اكون يعني؟ شغل بالي ممدوح. بوران شو فكرتيني مصروع ولا اهبل ما بنترك لحالي؟ لا بس بتعرف انه ما بتحلالي القعده بلاك انا. عادي، شو كنت عم تقول بديع؟ يا ابي عم يقول انه الواحد خدمه تعب لازم يرتاح. انت بديع شيء؟ انا عم بسال بديع. لا يا ابي انا زهره، بس قلت لحالي بركي نسيان مشان فطنه. مو حمار، اذا بده مساعدتك بيسالك، ولا انا غلطان بديع؟ معك حق عمي معك حق، الكلام اللي عم تحكيه مزبوط، بس انا كنت عم اقول انه واحد خدم وتعب ومكافأة وتقديرا له على تعبه الدولة بتخليه بالبيت وبتعطيه راتب وهو قاعد. ايوه مت قاعد. انا مو مخوزقني غير هالراتب، قبل ما اطلع تقاعد كنت اخده كامل، هلا طار الربع. الله بيرزق ابن عمي. ونعم بالله. إيه انا ب 3500 كنت يا دوب مدبر حالي، هلا باللي صفي لي شلون بدي دبر حالي ما بعرف. منقتر شوي على حالنا ابن عمي، معلش ما بنتضايق يعني. انا ما بعرف قتر، انا اذا ما طعميتك سودا يوم ايه يوم لا ما بيحلالي عيش، بعدين ما بعتبر حالي رجال. ابن عمي الله غناني انا عن السودا، معلش ابن عمي ما بدي سودا، انا ما بدي سودا. ما بيصير، انا عودتك وانا المسؤول، لازم تضلي تاكلي سودا يوم ايه يوم لا طالما انا على قيد الحياة. زهرة حاجة بحلقي، ابوك اللي عم ياكلهم، ممدوح لا تتحجج فيني بقصة السودا. لا تردي على حدا، يلي عجبه عجبه واللي ما عجبه لرجلي، الرجال ما بيطعمي مرته سودا مو رجال. حاجة تقول بطعمي مرته بطعمي مرته، كل السودا اللي بتجيبها بتاكلها انت، انا يا بلحق يا خرطة يا ما بلحق خرطة. شو بدي اعمل لك اذا بتضلي ساعة بتلوكي؟ هلا برجع. وين عاد؟ راجع. ليه زهرة؟ عيب عليك تبحلي، ابوك عم يجيب السودا إله مو إلي. إلك ولا إله؟ صحتين وهنا، أنا ما قلت شيء. مو ضروري تقولي، بكفي عم تبحلقي فيني بحلقة، أنا ماكلة مال اللي خلفها. ست زهراء أنا عم جيب لك سودا شيء. شو رأيك؟ أمي أنا لازم أجيب سودا مشان صير رجال. في شي جارنا؟ انتم مطولين هون، ما صدقتوا عفيف سافر حتى فلتوا بأرض الديار. ايه عاملين عزيمة لقرايبين عفيف وبدنا نعزمهم على العشاء. هو الشغلة مطولة؟ لا مو كثير، ربع ساعة. خير في شي؟ لا ما في شي. نعم حبيبتي، ما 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 بس بقى انت وياها، امي شو طولي بالك امي، طولي بالك مرتي شبكو. لك مو سمعنا شلون عم تحكي معي؟ ما بيصير امي، احترمي احترمي على عيني على القليلة. لك عم بحترمها، كمان هي تحترمني، قال انا عايشة عالي على ابوها. انا هيك قلت؟ امي عايشة عالي على ابوكي؟ لك انا ما قلت هيك. لكن شو قلتي؟ انا قلت لولا ما تجوزك ابي كان راتبه كفاه، هيك قلت. كان راتبه كفاه. شو معنات هالحكي بديع؟ فسر لي شو معناته؟ لك ابوكي مين تجوز؟ مو تجوزني ليه؟ صحيح ابوكي مو متجوز امي؟ لك ايه فهمنا، بس انا ما قصدت هيك مرت عمي، انا قصدت شيء ثاني، ابي كان بده يتجوز، واذا ما تجوزك الك كان بده يتجوز وحده ثانية، ومنيح اللي تجوزك الك، ما يتجوز وحده صبية مثل ابو طنزه. يعني انا مو صبية، pardon زهره؟ okay، جبتي الحكي لنفسي. نعم تقبريني ما سمعت. لك بس بقى انت وياها، بس امي بس مرتي شو بقول لك؟ نتف شعراتي، مرة شواربي، شو ساوي؟ لا تنتف شي، سكتها لمرتك. شوفي عمي انا فساد وبدي اشتكي لك. شوفي مرتك وبنتك بس تكون هون بيسكتوا، بس تطلع بيعلقوا. زهراء قربي لهون لشوف. pardon يا ابي. عم قل لك قربي لهون، انا عم قل لك قربي. يا ابي قلنا لك pardon pardon pardon. مرت عمك اذا ضربتك بالصرمايه بنص وشك شو بتقولي؟ بالله يسلموا ايدين مرت عمي. لا بدي تضربني يا ممدوح، لا بشحاطه ولا بصرمايه، كل اللي بدي اياه تبعد عني. خلص مرت عمي ما تقرب صوبك انا. لوين عم؟ بدي جرب، اذا غبت رح يصير شيء ولا ما رح يصير شيء؟ عمي ما بتجوا الا بالعياط. يا اهلين وسهلين عمو ابو سعيد، اهلين اختي ام سعيد، يا اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. تفضلوا تفضلوا نقعد جوا، تفضلوا. لك ليش جوا؟ خلينا هون، نحن مالنا غرب. هاتوا هالكراسي بنقعد هون، اهليه بمحليه. طالما اهليه محليه تفضلوا لجوا، تفضلوا. مين جارنا ابو جدعان؟ شو بدي اذا قعدوا برا يعني؟ هدول ضيوف ولا عارفين؟ في ناس بدها تروح لهداك الصوب، ما بصير يقعدوا هون مثل الحراس. ايه مو نيالكم على هيك جار بنوب. شو لا؟ لك ما تقولوا لا، خطي الحنك. قولي ما تطلع. لك شو طول بالك يا عمي ابو جدعان؟ هذا الضيف ولا عفيف، رح لازم نكرمه ما دام عفيف غايب، لانه عفيف صاحب البيت. ايه عليك وعلى ضيفك. شباب شوفي، ها؟ اف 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 العناء. قبل ما يطلع تقاعد كنا نرتاح منه 8 ساعات باليوم. عن مين عم تحكي؟ عن مين عم بحكي؟ مين غيره؟ عمك، جوز امك، في غيره دمه فاير. بطاطا مقلية؟ كب المقلاية عم تغلي غلي ورش الملح على وشه ولي على قامتي على سخنة. آخر مرة، ها، آخر مرة، ها. إذا بعد بتيجي بهيك سبب لعندي يا أبو جدعان ما رح فكر بنوم، رح حطك جوا. يا أبو جدعان لازم تعرف إنه الصداقة لحال والشغل لحال يا أبو جدعان. كتر خيرك يا أبو نجيب، فضلك على راسنا من فوق، ما رح ننسى جميلك مع حيينا السيدة. يا مدام بوران أنا ما بدي ضل اترجى العالم مشان يسقطوا حقهم. سيدي الحق على هاني، لو حجز بين أبي وبين هداك الرجال ما كان ضربه. ليش مين فينو يسترجي يحجز بعد ما سلخ الرجال بمقلاية الزيت؟ طيب سيدي بدي أسألك، إن شاء الله الرجال حالته مو خطيرة؟ لا مو خطيرة، بس في تشوه منيح في منطقة الوجه. بديع قوم معي. شو عملت سيدي؟ ما عملت شيء، ومعزمني على فنجان قهوة. ما بيصير أبو نجيب، زهرة قومي اعملي قهوة. بدي اشرب القهوة عند بديع، هيك عقل. مثل ما بدك، قوموا ننتقل لعند بديع. انت خليك هون لا تتحرك. ما بيصير مشان واجبك. فهمها بقى ممدوح، بده يحكي مع بديع كلمتين على انفراد، بس ممدوح. تكرم عينك عم ابو نجيب، تفضل. كلياتكم معزومين على فنجان قهوة عند بديع، ما عدا أبو جدعان. لازم تتشكروا لي هاني كثير كثير كثير. سيدي لأنه سبه لممدوح يعني؟ مو بس سبه، لحقوا من ورا ومدري شو عمل له، بس بعد ما صار عندي بالمخفر دق بخوانيقه، كان راح يخنقه يقرب بيته. سيدي هلا أنت حابب تشرب قهوة عندي ولا بدك تحكي معي بشي موضوع؟ في موضوع راح احكي فيه معكم جميعا، بس مو قبل ما تتشكروا لهاني وتقولوا له شكرا. قولوا شكرا يا هاني. شكرا يا هاني. قاعد شكرا يا هاني. شكرا يا هاني. وانتوا لشو؟ قولوا شكرا يا هاني. شكرا يا هاني. برافو. هو صحيح بيسموه بالحاره بطوط الاجداد، بس نحن لازم نشجعه على مسلك الخير. وينه بديع؟ هلا بقدر اشرب عندك القهوة؟ تفضل سري. تفضلوا. يلا وراي. تفضلوا. يسلموا هالايدين. يعيشوا زهران. اهلين مرت عمي. تفضل. ما بدي قهوة، ما بدي قهوة. تفضل. حضرتوا وما حضر واجبكم سيدي. خلونا نفوت بالموضوع هلا. فوت سيدي فوت. يا مدام بوران، عم يصير مع جوزك هيك لأنه بالأساس في عنده شحنة لازم يفضيها. شو هالحكي سيدي؟ بالأول كان عم يفشها بقواصة كلاب، بس بعد ما طلع على التقاعد صار يفشها بالخناق. شو سيدي؟ شو عامل لك شي دورة بعلم النفس؟ أنا بالأساس معي شهادة في رياض الأطفال، إيه بس بتبقى الحياة أكبر مدرسة. شلون لقيت القهوة سيدي؟ منيحة منيحة، يسلموا إيديكي. هلا اتركونا بالمهم، ممدوح لازم يشتغل لحتى يفضي الشحنة تبعه. وشو بده يشتغل يا ترى؟ فكروا له بشي شغلة يلتهي فيها، أنا ما بعرف شو هي. انتوا آل كرعوبة اعملوا قعدة وادرسوا. ومن الشباك من الشباك. شو رجعتوا تقعدوا هون؟ لا خلقنا بدنا نتنفس. بعد كل اللي صار امبارح رجعتوا تغنوا نفس الموال؟ الدار إلك وإلنا، بدنا نتحمل بعض، يا اما بنعيش مثل الخلق والبشر مع بعضنا، يا اما كل مرة بده يحل عمي ابو نجيب. ها؟ لا ما في داعي لابو نجيب. إذا إلك مشوار نحن قول دستور نخلي لك الساحة. دستور. شفت ما أحسنك؟ دسترنا. لو كان معنا مصاري نشتري له دكان ما كان حالنا هالحال. يا ريت معنا مصاري. طيب فهمنا، شو بدنا نشغله؟ اجتني فكرة، شو رأيكم نفتح له بسطة يبيع عليها معلبات مهربة بكرجات الزبداني؟ لا يا، إذا أبو نجيب عم يمرق له إياها جماعة التموين بتحوله اقتصادي، وأنا ماني مستغنية عن أبي. ولا أنا مستغنية عن جوزي. إيه خلص، معناها بندبر له عرباية ببيع عليها عرانيز درة مسلوقة. لو كان معنا حق عرباية ما كان حالنا هالحال. هلا لا تعقدها للمسألة كثير، ومو كل ما دق الكوز بالجرة تذكرنا بحالنا. بس الفقر مو عين. طيب شو رأيكم نشتري له قنينة غاز كبيرة وهو بدور على الحارات وبيعبي ببابي غاز صغيرة؟ بالله شي مشان تنفجر فيه ويروح شقفونتها. ايه يا بتنفجر بغيره، ما بدنا نحط حدا برقبتنا. طيب حيرتونا، شو بدنا نشغله؟ بنحط له طاولة قدام البوابة وبنجيب له كم سطل لبن بنعبي له اياهم باكياس وبيبيعون، اي ما بدها رسمة. شلون؟ لك تضرب انت والخط، لو عرفان هيك خطك ما كنت خليتك تكتب، كنت انا كتبت. يا سيدي الله ماشي الحال، اصلا مين حيقرا؟ شو صار معكم؟ شو ما شرف؟ يلا لاحقني. لاحقك طبعا، ما بيجي غير كل شيء يكون جاهز. اكيد بده البسطه جاهزة من مجاميعه لحتى يشرف حضرته. كم كيلو وزنتوا له؟ 10. هلا لو جبنا له ميزان وارتحنا من هالقصة ما كان احسن؟ قلت لك كلها شغله لعبه لعبه بتسلايه مشان نلهي، بدك تحططنا حق ميزان. شو اجا اجا. عمي نحن اشترينا لك هذا الصباط للمشاوير الراكزه مو للبسطه. شو رايك اقدم لك طلب وحط عليه طابع ب 60 قرش وقت بدي البس لك الصباط؟ لا عمي انا مو هيك قصدي. يلا اتركوني اترزق ولا بدكم تقعدوا راقوف فوق راسي؟ لا ابن عمي فايتين، نحن فايتين، ترزق حبيبي. بالكيس كم كيلو حاطين؟ بكل كيس في كيلو عمي، كيلو. يلا عم اذا احتجت لمساعده اندهلي. ها ايه. على مهلك على مهلك، وعقت البسطة. عندك لبن؟ شو شايف حبيبي؟ لبن. معناها شو يا كربوج؟ بدي نص كيلو. نص كيلو ما بكفي، خد كيلو. عيالنا نص كيلو، الكيلو بحمض عنا. بدك تاخذ كيلو ورجلك فوق راسك. ما معي 10 ليرات حق نص كيلو. هات بكفوا، وهي كيلو حليب. مرحبا اخي. اهلين. ريحتني المشوار لاخر الحارة. بدك لبن؟ بدي نص كيلو. علينا علقتوا على نص كيلو، خذ كيلو. ما غير حق نص كيلو. خذ، ما بدنا حقه. ايش شغله شحادة؟ مو شحادة، بدك تاخده ورجلك فوق راسك. خذ هي حق نص كيلو. عامل لك حل، طالعت لي اخلاقي حل. رح اعمل لك بهن البيات البكوسه بالثوم والزيت، تعطي اصابعك وراها. قوم اشتغل لك شي شغله وبسط برا مثل ابو جدعان. شو بدي طالع اذا بسط برا 10 15 ورقة بالنهار؟ لو كان هيك ما كانوا بسطوا له. لك ابو جدعان بسطوا له ورا لحتى يخلصوا من خلقته بالبيت. يعني انا ما بصير ارتاح من خلقتك شي نهار؟ ايه لانه انا قاعد هون عم غني عتابه وميجنه، ما عم تتلهي علي طوال النهار مثل الجاموس، غناسه ومسح وجلي وطبخ، كاني عبد عندك مو كاني جوزك. طقني على الحظ، يبعد حمى لحظي ونصيبي وسعدي على الوعى. ايه ما حدا دفشك هالدفشه، لحالك وقعت. قلنا لحالنا الصبية غير شكل بترد الروح، طلعت يا حبيبي بتطالع الروح. ايه لكان قلت لحالك بكره بتجي شهرزاد، ما هيك؟ ليش شو ناقصك حتى ما تكوني شهرزاد؟ مو ناقصني شيء، بعبيها بجيبتي الصغيرة، اصلا انت ما بيطلع لك تكون بويجي عند شهريار. اخ من النسوان اخ، بدهم كرباج وقص رقاب. انت بيطلع لك تقص رقاب انت؟ انت لازم تخجل تأرجي حالك للناس. ليش حبيبتي؟ أنا شو عامل حتى أخجل وأتخبى من الناس؟ لأنك مو عامل شيء لازم تخجل، مو كل العملات بينخجل منها. فهمت بالموجز ولا فصل؟ فهمت من غير ما تفصلي. مو ناقص غير تبروزني وتعلقني صورة على الحيط. على المكسر يا بطيء، على الإيكو يا بطيء، حمرا وريانة يا بندورة، صلح بوابير الكاز، سمكري سمكري. مرحبا أبو جرعان. مرحبا. خالي ماني شايف شيء يعني عندك من اللي عم تنادي عليه؟ بحياتي ما سمعت حدا عم ينادي على اللبن، قلت بنادي على شيء ثاني واللي بيجيب فهمه. بابا قديش حق الكيس؟ هذا في كيلو، والكيلو حقه 20 ليرة. وشو عرفني أنا إنه في كيلو؟ وهي شواربي إنه في كيلو. إذا كل مين حط إيده على شواربه وصدقناه كنا صرنا مسخرة من زمان. عم تكذبني؟ لا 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 أنت كبير القدر، بس الواحد بهالأيام ما عاد أمن لأخوه من أمه وأبوه. خذ لك يخرب بيت عشوائي. بدي حرمك تكذبني بحياتك، أنا صرت ما يجيني جديد أصدق منك. يا باتي يخرب بيتك مجنون مصروع حطوك بالشارع، روح الله يعين اللي حاويتك.